سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم جيتكم بوصفه ياسر بنينه تهبل تهبل. وصفه ان شاء الله راح نديروها خفيفة لشهر رمضان الفضيل. خبوا عندكم الوصفة راح تحتاجوها 100% وتبعوها معايا، ولكن عجبتكم ما تنسونيش بال subscribe وال j'aime وال commentaire. اول حاجة المقادير الكل راح يكونوا في صندوق الوصف. juste راح نعطيكم المكونات تاع الوصفة. اول حاجة حكمت البسكوي هذا، ال biscuit sec ولا بسكويت الشاي، طحنته بالشكل هذا. الطحن راح يكون رقيق ياسر، وزدت له الزبدة والحليب. راح نسيو ان ما نخلوش يتعجن، يعني juste ما نحكموه بايدينا يتضم، وكي نسيبوه راح يهبط كيما الرمل. حطيتو كيما هكا في les verrines، وانتم اللي تتحكموا في السمك تاع الطبقة تاعكم. لكن تحبوا البسكوي راح تزيدوها شوية. في الكريمة تاعنا نحتاجو كاس تاع la chantilly، وزدت له نص كاس تاع la crème fraîche تاع ايلا. la crème fraîche تاع ايلا فيها زوز عيوب، شوية ثقيلة، ماشي شوية، ياسر ثقيلة، و en plus de ça فيها شوية ملوحه. انا نتمنى انهم يعدلوها لانه سعرها ياسر مليح ومناسب. ان شاء الله يعدلوها برك وتولي ياسر مليحة. وزدت لها نص كاس حليب، ومن بعد بلنديتهم مليح بال batteur تاعي حتى يوصلوا للقوام هذا. ومن بعد باش نزيد لهم مغرفه كبيرة تاع اي شوكولا تحبها. انا خيرت هذه تاع المرجان، تاع ال goût goût noisette، goût تاع البوانو. مزجتها معاها، عطتني goût يهبل يهبل يهبل. معايا حلوة ياسر ومعاها شوية ملوحه تاع la crème fraîche تاع ايلا. درت واحد le goût ياسر بنين. حطيتهم في les verrines، ومن بعد نوجدوا مع بعضنا الطبقة الثالثة. اخر طبقه معانا درت شوية تاع ال crème fraîche ومعها شوية تاع الحليب. Bien sûr كي تعود la crème fraîche تاعكم liquide ما ديرولهاش الحليب، juste ما تكون liquide تسخنوها شوية برك وتضيفوا لها الشوكولا تاعكم. لهنا خيرت تاع البوانو، وخيرت الشوكولا تاع المرجان تاع البندق، يعني درت هكا ودرت هكا. لهنا بقى لي شوية تاع le biscuit كاضافه، درتو فوق الكريمة تاعنا يعني كطبقه ثالثة، ودرت فوقو le chocolat ولا الغاناش تاعي اللي درتو بالشوكولا وال crème fraîche بالطريقة هذه. التزيين راح يكون اختياري. انا حبيت اني نزينها بالورد، وزدت لها شوية تاع الفيريرو روشيه، وكما راكم تشوفوا كانها جاية من اشهر محل الحلويات، يعني جت ياسر فخمة. وما كانش وصفه ابسط من هذه واسهل من هذه باش تجربوها في رمضان ولا في اي نهار اخر. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي، وما تنسونيش بال like وال subscribe. والوصفة راح تكون بالتفصيل في صندوق الوصف. دمتم سالمين.